وصوص نايم. انت توصوص، ادري طير زاجي قدامك اني لك بابا. مكتوب. What is your name؟ يعني ما اشوف ما طاحت. يما يا شاطر على خلاله. انت shut up. يما شوف شلون يتغزل بالانجليزي. اتغزل بيه شنو؟ يعني تنشبين لا اصمتك بسوس 45 روغان. سكتي كمل انت. اي يا مي. هو بالهول. اي يشرب شاي. هو بالهول شنو؟ لك بابا how old، يعني كم عمرك؟ انا عمري 20. بالانجليزي هو يعني بالانجليزي. اي افتهمت. شو مخلف انا؟ شو مخلف؟ كمل. ال wire وراك. شلون راح اسلكك بي؟ يا wire لك يا شنو هاي؟ لك بابا we are work، we يعني ما هو عملك. يا نبي جسمان انت غبي. شو مخلف؟ نايم على قلبي نايم. كمل. How are you you؟ يونس اتكرم يونس محمود بدقله امين. شنو how are you you؟ How are you يعني كيف حالك؟ يعني شلونك؟ من شو كمل. رزين. وين كان ايش فيك؟ انقلع. وراح اقرعك انا انت وامك سحل بالشارع. شنو we can speak انقلع؟ لك بابا we can speak English، يعني هل تتحدث اللغة الانجليزية؟ يابا انا full بالانجليزي. اي full. شلون راح افولك اني؟ برازي اعميك عمي زمان انت. يما دخليه يتعلم. انت تعرف الانجليزي؟ انا اعرف بالانجليزي. تقولي كلمة بالانجليزي؟ I love you. I love you. اي انا شلون راح احبك همين؟ امشي قوموا انتم بنفس على ما اجيكم اليوم.